المفروض يغنوها بدون. شو تقول لهم ابو كرار؟ والله ابو الاكبر انا اقول والله انا طيب قلب، والله انا طيب قلب، بس الوقت قاسي خلى الما يسوى فلس يتكشخ براسي. مو نيتي اجرح شخص، بس هم بيهم نقص ما وصلوا الساسي. هدوا علي خشب هل طلعت فاسي. علمنا ابوي يحترم بس قال صير زلمه، ما اسكت من انظلم ما دام اعرف اللعب ما اخسر بداسي. مشكلة ضم القهر ما اعرف اعاتب بشر من يجرح احساسي. كل عمره ادور صلح بينت ناس الجرح بس والله ما ناسي. خلاني وقت انجبر ماشيت ناس ايش كثر بس هم مو ناسي. خلاني وقت انجبر ماشيت ناس ايش كثر بس هم مو ناسي. هاي القصيدة الزيدون؟ لا مو الزيدون، وانما بصورة عامة لكل الاشخاص اللي ما يستحقون ان امشي وياهم. يعني ما اقصد زيدون، تحياتي له والله يوفقه. الله يوفقه زيدون.